عمري ما ندمت. ال série اللي جات بعد مكتوب، معناتها انا دخلت غاديكا وكنت مع سي سامي الفهري وعيط لي، قال لي: لطفي، نحبك في الدور هذايا تنسى روحك لطفي بوشناق نتاع كارتاج و vedette واسم كبير، وقال لي فنان بسيط محقور، هكا اللي حب حقروه، زعما دب تلقت في خبز على روحك. لعبت الدور وكان هو معناتها ابدى معناتها اعجابه الكبير. قال لي عمري ما كنت، بخلاف اني طبقت التعليمات نتاعو، نسيت، يلزمك تنسى روحك، مش لطفي بوشناق ممثل فنان عادي. كنت انا نحلم، مش كنت نحلم في ال série اللي جات بعد عام الجاي، كنت نتصور هذا الفنان اللي التصويره اللي عنده هم علينا التوانسة وانه الفنان هو راهو متاع لا حب ديما كل فنان البوهيمي، كل اللي ما عنده لا مستقبل، اخلاقياته ترى شنو هذاك الكل. حبيت قلت فرصة بعد وقت اللي باش ندخل للعائلة باش نستغل امكانياتي الصوتية وفي التلحين وباش نكشف حقيقة هالعائله كلها بالغناء وبالمستوى متاع الغناء، وباش نرجع التصويره متاع الفنان اللي هو راه مش هذاك الفنان، راه مش الفنان متاع المجون والخمر والموبقات، لا لا، الفنان حاجة أخرى، الفنان حاجة أخرى أهم من السياسي. نسألك شكون كان يحكم أيام بيتهوفن؟ تعرفوش شكون كان يحكم بيتهوفن؟ قعد شكون كان يحكم أيام سيد درويش؟ ما يهمناش شكون كان يحكم، ملك شكون هو اللي قعد لتوا الناس تذكر فيه. وهذا اللي كنت ناوي معناتها حبيت نوصله. كيف سمعت السيناريو لقيته ما يتطابقش معايا انا، مش معناتها الحلقة الاولانية ولا النكتة باش نحكيها لك. قال لي لا جميلة تجيك تقول لك ولدها بايت بحذاك في الدار، مشيت باش تقاومه وتلقى عنده باكو سواقر ومخدرات حشيش. قل لها راهو يتكيف، تقول لي هو يتكيف، قل لها لا مش يتكيف، كذلك عنده راهو عنده الحشيش، ما نحبش نسميها كل كلمة مخيبها. تقول لي اوه شنو هو الحشيش؟ قل لها راهو هذا يعمل الواحد وهكا يعمل لك واحد. تقول لي اوه سي لطفي نعملو سي شو اسمه، انا شو اسمي وقتها في المسلسل نسيت اسمي. تقول لي نعملوا سيجار يا بنتي يزي بلا واحد، ويحكي لي في السيناريو. تقول لي يا برا نولي نفتل لها سيجارو ونتكيفوا هي، وبعد راها كي بدات تخوض وتغني تغني لي هرة الحب وسكارى، وحسيت بالخطر يجيوش يكتشفوها، تولي نطلعها انا في الدروج وهي تغني في هرة حب وسكارى. تلفت له قلت له سامي الفهري، قلت له سامي خويا، قلت له في بالك اللي انا قبل شقال الفطر نعم في الابتهالات واسماء الله الحسنى. انت في بالك؟ وبعد في الليل ما مشيش معايا، ما مشيش. شاركت على اساس اني في الحلقات الجاية باش نعمل ثورة فك العائلة الكل، ديت المشاكل الكل باش نكشفها بالغناء وبالموقف وبالرجوليه وبالتصويره الحقيقية متاع الفنان، مش متاع ريق بارد متاع انا باش تمشيني وش تجيبني. الفنان مش هذاك، عمره ما يقبل الاهانة وما يقبل قصة حب صارت بالحق. يلزمك تقول لك قصة حب صارت بالحق وقبلتك الشروط نتاعهم، لكن من بعد الكلهم باش نفرش لهم كوارتهم الكلهم، وانا اللي باش نحل المشكلة نتاع العائلة. شوف قداش انا بعدت في تفكيري، شوف الفنان فين هزيت، لقيت هذا مش هذا. بعد السيناريو اللي نحس فيه انا فيه روحي باش يضيف لي وباش يستغلوا فيا امكانياتي نتاع كفنان مغني. علاش الافلام الكل نتاع مصر الكل اللي noir et blanc كلهم تشوف فيهم الكلهم بالغناء، وفريد الاطرش وعلي عبد الوهاب والاساتذه الكبار. كلهم استغلوهم في الغناء، وعبد الحليم وشادية ووردة. احنا لا.